المشاهدين العزاز الغاليين، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى لكم كل خير، كل رزق والتيسير العزاز. وشكرا لكم على اللي كيخلي لي commentaire زوين، وعلى اللي كيدير لي لايكات. الله يعطيكم الخير، الله يحفظكم ويستركم. وهاد النهار جيتكم العزاز واحد الفيديو جديد، والله العظيم الا فرحت وفرحت من قلبي، ما نكذبش على الله. جيت عند مرت خويا وقالت لي غتشوفي الدار ديال فوزيه من فوق، وجيت ودابا راني جيت وغادي نشوفها وقلت غنوريها حتى للمشاهدين. الصراحة واحد الدويره يا ربي تتحمق، الله يعطيها لكل واحد اللي ما عندوش مسكين الدار الله يرزقها له، اللي ما عندوش الفلوس الله يرزق له الصحيحة ويرزق له شنو طول العمر وربي يسهل عليه ويدير الفلوس يدير الدار. وهادشي اللي كاين العزاز. ودابا غادي نبدا لكم ان شاء الله، وغنبدا لكم بالكوزينه. عجبتني وعجبتني بزاف. اجي معايا شوفوا تبارك الله، ها انتم شوفوا تبارك الله كي داير. ها انتم مع بلاصة الثلاجة، ها انتم شريتها بالبلاكار ديالها مصايبه ناضيه، غير تفرش وتدخل. ها انتم كلشي لها البوطه ديالها، هذا ديال البخار كلشي لها. ها هو المهم، جاية غزاله كتحمق. واجيو عاوتاني تشوفوا معنا الصالون تبارك الله قداش. ما تشديش شنو هو. ها انتم تبارك الله هذا السيجور هنا البوسطه هي الصاله هي هذه. ان شاء الله عاد غادي تشد لها العوار مرت خويا وتصايبها باش ان شاء الله تباتتها وتفرشها ودير لها كلشي باش ملي تجي بنتها ان شاء الله غير تدخل لها واجد. شوفوا تبارك الله كبير دار غزاله. ها انتم تبارك الله، ها انتم حاشاكم المتتبعين. الحمام هذا زوين تبارك الله غزال، بهذا ديالو المراية وداكشي. ها انتم وهذا عاوتاني بيت النعاس غيكون ان شاء الله. هذا بيت النعاس كبير، عجباتني هذا البلاكار. وها انتم كتشوفوا، اجي معايا باقي الخير، هيا جي. هذا بيت البنات، هذا بيت النعاس ديال الولاد، هذا ديال الولاد، النعاس ديال الوليدات ديال الدراري. وهذا شوفوا تبارك الله كبير. هذا ان شاء الله عاوتاني بيت البنات، هذا بيت البنات. شوفوا تبارك الله غزال، صراحة زوينة والله العظيم غزاله. وعندها هنا واحد ال séjour، ها انتم باش تعرفوا واحد ال séjour هنا زوين، ها هو زوين منو ضوايا منو زوين والله العظيم. الله يصرفها عليها بصحتها وراحتها وطول العمر ان شاء الله وبالرزق والتيسير. وهذه عاوتاني حمام اخر ديال جوج حمامات، هذا تا هو حمام. وهذا عاوتاني حمام، حتى هذا حمام. ها نتوما شوف العزاز، شوف يلا نبغيوكم ان شاء الله تشاهدوا لنا هذا الفيديو من الاول حتى الاخير. ها نتوما شوفوا تبارك الله، ها نتوما شوفوا السقف كي داير. ها نتوما هي هنايا بلاصة التلفازه. ها نتوما شوفوا تبارك الله كي جاية دايرة. ها نتوما العزاز غزاله تبارك الله فنه، الله يصرفها عليها. والجليج واعر واعر والله العظيم العزاز الا غزال. انا عجبني الجليج وعجبتني في الكبر كبيرة الصراحة الله. هانتوما وهذا الشيء انا وريته لكم العزاز الغاليين. وكما كتشوفوا ان شاء الله عاوتاني الشرايجمات ها هما، فيها جوج شراجم على الشارع. وهادشي اللي كاين العزاز. وهانتوما معايا حتى نكون خارجه برا ونوري لكم عاوتاني الحومه زوينة ونقيه وكلشي. وتبارك الله جاية الديور زوينين، حي نقي واعر فنه، الديور غير فنين تبارك الله. اييه الزنقة زوينة صاحبتي والهدوء وكلشي. شوف نقدر ندير حتى غريسات هنا. ديري محبقات. اللوايه اللي كتسرح دير محبقات. الله الا واعرة. هانتوما تبارك الله فينا. زوينة مسكينه، ها الباب مسدود. دايرة غريسات، شتي كي دايرة غريسات. نشري محبقات ندير جوج هنا وجوج هنا. ديك اللوايه ديك الحمراء كتسرح. الله الدنيا غزاله. هانتي الناس دايرين هنا معدنوس وفيلات شويبه زويتينه بقوله. شوفي حميمره فنه. الله الا الفويلات والقزبور، المعدنوس والقزبور. ايوا الدنيا غزاله بصراحة. هنا عاد باقين كيبنيو هنا عاد. شوفوا الدنيا فنه. شوف الله علينا جاتنا جايين. شوف روحي تبت لها ربي بالك الله يرضي عليك. حي واعر الصراحة، عجبني انا. لا الديور ولا كلشي، فنين كلشي الصراحة. دابا عاد تنقى هاد الدنيا ويبقاو حيد هاد الياجور طاغ الزناقي عاد يولي. تيتا إنوش تيتا. طيطه مسكينه كتشوف. الله الا. ايوا الدنيا غزاله هنا الصراحة فنه. ايوا الله يسهل علينا وعلى جميع المسلمين اجمعين يا رب. هنا مول الماعن ومول، شوفوا عاوتاني تا مول الماعن عنده داكشي واعر. شوف داكشي عنده غزال، جاي حداها النيت الصراحة زوين. شوف فن داكشي غزال. شوف تبارك. شوف ايوا كما كتشوفوا دابا جينا شفنا الدار ديال بنت خويا مسكينه الله يصرف عليها. ايوا فاش تجي تسعيه وليداتها وداكشي. وهادشي اللي كاين العزاز باش تسحيا وليداتها. عاد عطيتك انت. ايوا كما كتشوفوا دابا حنا غزالة الدنيا هنا فينا. شوف عاد دزنا على السوق ما دخلنالوش مشى الحال داكشي علاش. داكشي علاش دزنا على السوق عامر تبارك الله، ماشي داك الخيرات لا حوايج لا من خضرة ولا من كلشي، كلشي زوين. ايوا هادشي اللي كاين العزاز شاركتو معاكم وشكرا لكم. الله يحفظكم ويستركم ويسهل اموركم ويطول عمركم يا ربي. شكرا لكم. وها انتم كتشوفوا يلاه اللايكات وال partage. بغيت هذا الفيديو ان شاء الله يطلع، واللي بغى شي دويره ان شاء الله ولا شي راه النمرة محطوطة عندي في الفيديوهات. دخلوا الفيديوهات واللي بغى شي حاجة يقول لي وان شاء الله. وكاين خويا عارف هنايا البيع هنا ديال الديور وداك الشيء ان شاء الله، ونتواصلوا معاكم ان شاء الله يا ربي. وشكرا لكم. يلا العزاز بسلامه عليكم.